ليس أسرع قنفذ ولكنه أقوى قنفذ في السلسلة، وهو شادو ذا هيدجهوج من كرتون سونيك. النهارده إن شاء الله هتكلم عن قصة شادو من البداية للنهاية. هشرح قصته كلها، امتى أول ظهور ليه، وحكايته كلها بالتفصيل، لأن حكايته كبيرة جدا ومعقدة شوية. بس طبعا زي ما انت عارفين، قبل ما تبدأ متنساش تعمل لايك، تشترك في القناة، تفعل جرس التنبيهات تخلي الكل، وتنشر فيديو مع أصدقائك، وتابعوا الفيديو. اول ظهور لشادو كان في لعبة سونيك ادفنتشر 2، واللي صنفها الجيمنج انها من اعظم العاب سونيك ان ما كانتش اعظم لعبة فيهم. نبدأ بقى في قصة شادو. الحكاية بتبدأ من 50 سنة قبل الوقت البرايم بتاع سونيك اللي هم فيه حاليا. فمن 50 سنة فاتت كان في دكتور جيرارد روبوتنيك، وده جد دكتور ايجمان. المهم دكتور روبوتنيك ما كانش شرير زي دكتور ايجمان حاليا، بالعكس هو كل الحكاية ان كان عايز يخترع علاج لحفيدته ماريا كانت بتعاني من مرض نقص المناعة، وده مرض نادر جدا ملوش اي علاج. لكن في القصة كان عشان يقلل شوية من المرض كان لازم ان هي تعيش في مكان الجاذبية فيه قليلة، فقدر ان هو يخترع زي محطة او زي ما نقول سفينة فضائية خارج كوكب الارض. وده فعلا اللي حصل، قدر ان هو يخترع السفينة دي ويقعد ماريا فيها وبعض العلماء اللي معاه، وبدأ يخترع علاج للمرض ده. المهم محطة الفضاء اللي هو اخترعها او السفينة اللي هو اخترعها اسمها ارك. وفكرة المشروع اللي الدكتور جيرالد روبوتنيك كان عايز يعملها كان بيعالج المرض ده، وكان لازم يكون العلاج عن طريق كائن يقدر يعالج الامراض وفي نفس الوقت خالد. وفي دولة قدرت انها تتبنى المشروع ده واسمها دولة الاتحاد المتحدة. مرض المناعة او نقص المناعة اللي كان عند ماريا كان نوعا ما مش عند ماريا بس، كان عند ناس كتير في الوقت ده، وبالتالي الدولة دي كانت عارفة ان لازم علاج للمرض ده، فسموا المشروع شادو لان المرض كان صعب العلاج منه، كان صعب انك تلمسه زي الظل بالظبط او الشادو. المهم ابتدى دكتور روبوتنيك ان هو يتبع بعض الخطط للعلاج وما الى ذلك. اول حاجة فكر فيها هي الطاقة. طيب ازاي اجيب الطاقة؟ في عالم سونيك مفيش اقوى من طاقة الزمردات الفوضى السبعة، فبالتالي قدر ان هو يبحث في المتاحف المخططات القديمة عن اي حاجة تدله على الزمردات السبعة، وفعلا قدر ان هو يلاقي ان الزمردات السبعة او زمردات الفوضى كانت بتمد وحش مائي عملاق او تنين مائي عملاق، وده كان وحش خطير جدا. سونيك هزمه في الجزء الاول من لعبة ادفنتشر. المهم قدر ان هو ياخذ اجزاء منه ويحطه في بعض الاجهزة، واخترع اول حاجة كانت عبارة عن سحلية عملاقة او البايو ليزرد. كانت قوية جدا وعندها قدرة التجدد والتكاثر، بالاضافة انها كانت ذكية جدا جدا. لكن للاسف المخلوق ده كان بيكبر بسرعة كبيرة جدا، بيكون خارج عن السيطرة وصعب ان انت تسيطر عليه تحت اي ظرف. اصبح زي الحيوانات القديمة زي الديناصورات وما الى ذلك، ما قدرش ان هو يتكيف مع البيئة الجديدة ديت في الفضاء. فدكتور روبوتنيك امر بنقله للقبة المركزية عشان يراقبه، لكن ايضا بدون جدوى. فضلت تكبر وتكون اقوى، فاضطر روبوتنيك التواصل مع مخلوقات اذكى من البشر عشان ينصحوه ويفيدوه في المشروع بتاعه. وبنفس الوقت كان في نيزك بيمر على الارض كل 50 سنة، والنيزك ده كان عبارة عن سفينة فضائية. السفينة دي فيها فضائيين قائدهم اسمه بلاك دوم، والجيش بتاعه كان اسمه الازرع السوداء. والنيزك ده او السفينة ده كان لونها اسود، عشان كده هم اسمهم الازرع السوداء. المهم يعني في البداية دكتور روبوتنيك كان خايف من التحدث او انه طلب المساعدة من الفضائيين دول، لكن بسبب ماريا والانقاذها اضطر ان هو يعقد صفقة معه. والاتفاق كالتالي ان روبوتنيك يعطي بلاك دوم الزمردات السبعة بعد 50 سنة في الدورة الثانية للنيزك حول الارض، لان زي ما قلت لكم النيزك بيلف حول الارض كل 50 سنة. في المقابل ان بلاك دوم بيساعده في المشروع بتاعه ويديله عينة من الدي ان ايه والمواد الجينية للمشروع، وهذا ادى الى نجاح المشروع لروبوتنيك وانه يخترع اقوى قنفذ في السلسلة وهو شادو كان قوي جدا واخذ الدي ان ايه من بلاك دوم. ورغم انه كان قصير وصغير في الحجم لكن كان قوي جدا، ومنذ الدقيقة الاولى ماريا احبته وكانت معه اثناء تصنيعه منذ البداية، ودايما كانت تقول له انت الظل اللي يحدد الطريق الى النور. برغم ان شادو كان قوي جدا الا ان روبوتنيك جعل فيه ايضا بعض الطيبة والرحمة اللي اخذها من ماريا. المهم كان قوي وكان خالد وكان اساس المشروع، وبدأ يتعرف على البشر اللي هم العلماء اللي كانوا في المحطة، وبدأ يكون طيب. وبسبب حبه لماريا كان دائما يراقب الارض بفضول ويتكلموا عن احلامهم. ولكن اكثر سؤال لشادو كان عن حلمه، انه زعلان انه مش قادر يعالج ماريا رغم ان هو اصلا مصنوع عشان يعالج ماريا، وما كانش مبسوط بسبب ده وكان كل شوية زعلان. لكن ماريا كانت دايما بتقوله ان انت ملكش ذنب في ده وان ده مش غلطتك، وده سبب ان هو يحبها اكتر واكتر ويتعلق بيها اكتر. وقرر ان هو لازم لما يخلص التجارب بتاعته ويعالج ماريا ان
هما الاتنين ينزلوا على الارض ويعيشوا مع البشر ويحققوا احلامهم كلها. لكن طبعا بالنسبة للمشروع فشادو ما قدرش ان هو يعالج ماريا. وبعد مدة ليست طويلة ظهر روبوت خارج عن السيطرة في المحطة اسمه اميرالد، وبدأ في ان هو يحاول انهاء المحطة، لكن شادو بسرعة بيتفوق عليه وبيهزمه. بس دولة الاتحاد المتحدة لاحظت ده وبدأت تزهق من روبوتنيك لان هو ما طلعش اي حاجة حتى الان تساعدهم، وهي اصلا بتتعاون مع قوة واسمها حراس الامم، ودول كانوا زي البلامرز كده من بنتين، قوات خاصة مهمتها دايما حماية البشر من الاشياء الغريبة زي الوحوش وايضا التكنولوجيا والفضائيين واي حاجة غير مألوفة على البشر. ودول عرفوا اللي حصل وان دكتور روبوتنيك طلب المساعدة من فضائيين زي بلاك دوم والازرع السوداء، ودول يعتبروا اشرار ضد البشر، وده بمثابة ان روبوتنيك عدو ليهم، وده بمثابة ان كده روبوتنيك بقى عدو للمنظمة دي. لكن روبوتنيك حاول ان هو يهديهم وان ده كان على اساس المشروع فقط مش اكتر، وانه مستعد يعمل اي حاجة عشان يثبت ده، ومستعد ايضا يعمل اي حاجة لهزيمة بلاك دوم في اي وقت، وان هو قدر ان هو يعمل ادوات قوية جدا ومشحونة بزمردات الفوضى وليزر قوي جدا عشان يهزم بلاك دوم. وركزوا في النقطة دي كويس قوي. لكن للاسف المنظمة ما كانتش مهتمة بكل ده واعتبرته ان هو بيكذب عليها وانه اخذ المشروع بدون علم دولة الاتحاد المتحدة، وبيعتبروه ان هو سارق وعمل ادوات قوية جدا بدون علمهم، وكمان اتفاق مع بلاك دوم في الاول. فكل ده فكروا ان هم يوقفوا تمويل المشروع. لكن للاسف المشروع كان مهم جدا بالنسبة لهم وبالنسبة لدولة الاتحاد المتحدة. المهم روبوتنيك عرض عليهم روبوت اسمه جاز والت. الروبوت ده كان قوي جدا من تكنولوجيا متطورة، لكن هم رفضوا الهدية واخدوا الروبوت ده وتم برمجته عشان يساعدهم في انهاء المحطة او الارك بتاع دكتور روبوتنيك. وعملوا خطة كبيرة جدا لانهاء السفينة بالكامل، ان هم يقولوا ان في خطر كبير في السفينة، وده طبعا غير حقيقي، والهدف هو ايقاف المشروع واخفاء كل الادلة، لان الوحوش اللي كان بيخترعها دكتور روبوتنيك في البداية قبل ما يوصل لشادو كانت قوية جدا وتسببت في انهاء كثير من المدن، وكان ده طبعا تحت رعاية دولة الاتحاد المتحدة. فبالتالي ده كان لازم ان هم يداروا عن الموضوع ده وان هم يجيبوا ان دكتور روبوتنيك هو السبب في كل ده، فبالتالي لازم ينهوا كل اللي على السفينة ما عدا دكتور روبوتنيك وشادو. وفعلا بدأوا ينفذوا الخطة دي وبدأوا ان هم يدخلوا السفينة وينهوا اي حد في السفينة. وفي نفس الوقت دكتور روبوتنيك حط برامج جديدة لشادو ان هو يحمي ماريا، وفعلا فضل مع ماريا لحد اخر نقطة في السفينة. وبعد كل المشاهد اللي ماريا شافتها بتضطر انها تحمي صديقها العزيز شادو، تخدعه وبتحطه في كبسولة وبترسله للارض، وبتنتهي ماريا امام اعين شادو. كل ده خلى شادو غاضب جدا واتغيرت نظرته، والصدمة جعلته يفقد ذاكرته وان هو يرى ان كل البشر سيئين وان هم تسببوا في انهاء صديقته ماريا. والكبسولة فعلا بتسقط في الارض، وبتقدر ان هي المنظمة ان هي تاخد شادو ودكتور روبوتنيك، وفعلا خطتهم تنجح. وشادو بيفضل فاقد الوعي وبيفضل متجمد داخل الكبسولة لمدة طويلة جدا. وروبوتنيك هم بياخدوه لمكان زي جزيرة هم عاملينها، وبيتحط جوه غرفة مخصصة ليه عشان يكمل كل المشروع من البداية تاني على شادو. وبخدوا كل افكاره وكل ادواته اللي كانت على السفينة والروبوتات القوية جدا وضافوها الى معداتهم وقوتهم، وبقى اكثر قوة واكثر سيطرة في المنظمة بتاعتهم. المهم بعد مدة بيعرف روبوتنيك اللي حصل لماريا وان هي انتهت، فصنع برنامج جديد سماه النهاية. وكان البرنامج ده ان هو كان بيغير في عقل شادو ويخليه شرير، يخليه اول ما يستيقظ من السبات بتاعه ان هو ينهي اي حاجة امامه. وبعدها تبدأ الخطة التانية والمحطة بتاعته بالكامل تسقط على الارض، وبيبدأ يكتب كل الحاجات دي على الجدران الغرفة اللي هو كان فيها لكن على شكل معادلات. ولما بتبدأ المنظمة انها تفهم ان هو بدأ يخطط لحاجة زي كده بيضطروا ان هم يوقفوا المشروع من البداية خالص ويتم الانتهاء من روبوتنيك. وبالنسبة لشادو بيتم تجميده، لكن ده كان بعد فوات الأوان لأن دكتور روبوتنيك عدل على شادو بحيث إن يكون شرير زي ما قلت لكم، ولعب في ذكريات شادو. يعني شادو مش فاكر اللي حصل في المحطة ارك، يعني اخر حاجة هو فاكرها او الحاجة الوحيدة اللي عمره ما هينساها هي ماريا، غير كده هو كل ذكرياته مشوشة حرفيا. وبعد 50 سنة في الوقت الحالي حفيد روبوتنيك ايجر روبوتنيك اللي هو دكتور ايجمان قدر ان هو يحرر شادو باستخدام زمردة بيضاء من زمردات الفوضى، وايقظ شادو بحيث ان هو يساعده في هزيمة سونيك. وشادو وافق على مساعدة ايجمان في السيطرة على العالم، لكن في نفس الوقت كان بيخطط
لهدفه وهو الانتقام واخذ حق ماريا عن طريق انه يجمع ال7 زمردات ويفعل الشعاع في محطة روبوتنيك لينهي الارض، لانه كان فاكر ان ده اللي ماريا عايزاه. المهم بتبدأ الخطة بتاعت ايجمان وبيطلب منه احضار الزمردات، وبيحضر اول زمردة الخضراء اللي كانت بتبقى موجودة في متحف، وده بيخلي سونيك يلاحظه ويفضل يلاحقه. واول لقاء زي ما ظهر في كرتون سونيك اكس واللي بالنسبة لي كان افضل سلسلة لسونيك انتهت بفوز كبير لشادو، واستخدم الزمردة وانتقل آنيا الى السفينة قبل ما الشرطة تيجي. ولما بتيجي الشرطة بتلاقي سونيك وبتفتكر ان هو شادو، وبتفتكر ان هو اللي اخذ الزمردة من المتحف، وبيتم اخذ سونيك الى نفس المكان اللي كان فيه دكتور روبوتنيك واللي هي الجزيرة اللي قلت لكم عليها. وبما ان سونيك بيكون ضعيف جدا في المية وما بيقدرش ان هو يسبح، فكان القفص بتاعه في الماء. المهم شادو بيروح لايجمان ويوري له قوة الشعاع بتاع المحطة، بس لازم تجمع ال7 زمردات. وهنا ايجمان بيبدأ يطمع اكتر، بيكون عايز ان هو فعلا يجمع الزمردات ويوري العالم كله قد ايه هو قوي وانه قادر ان هو يسيطر على العالم. بس لكن ما كانتش خطته انهاء الارض، هي كل خطته ان هو يظهر للعالم كله ان هو اقوى شخصية في العالم. بس المهم بتظهر شخصية جديدة ومؤثرة جدا في القصة بصراحة، وهي روج الخفاشة. انا شخصيا ما بحبش الشخصية دي، بس غالبا ليها فيديو هشرحها برضو زي ما هشرح شادو. المهم بتقرب من شادو وايجمان وبتعرض عليهم عرض ان هي تساعدهم مقابل المال والحماية، وبتديهم الزمردة الزرقاء اللي معاها. وطبعا هم بيوافقوا لان هم محتاجين مساعدين، وبتقول لهم ان في زمردة صفراء مع تيلز اخدها من المدينة بتاعته لما هزم ايجمان وانقذ المدينة من ادوات ايجمان، وباقي الزمردات في الجزيرة اللي فيها سونيك. وحاليا فريق سونيك اللي هو ايمي وتيلز بيروحوا علشان يخرجوا سونيك من الجزيرة. في نفس الوقت فريق شادو اللي هو شادو وروج وايجمان بيستعدوا ان هم يروحوا وياخدوا الزمردات، وعندهم خطة ان شادو يحط ادوات في كل مكان في الجزيرة تقدر ان هي تعمل انفجارات قوية جدا، وان روج تقدر ان هي تاخد الزمردات. الادوات ديت علشان تكون وسيلة للالهاء لما يخرجوا من الجزيرة، وروج تروح تجيب الزمردات وايجمان يراقب المكان من بعيد. المهم كل حاجة كانت تمام وتحت السيطرة لحد ما حصل تأخير في الوقت من شادو، لان ايمي شافت شادو وبتفتكره ان هو سونيك، وده عطل شادو لوقت طويل وادى ان روج في الاخر معرفتش تخرج وتم السيطرة عليها وملاحقتها من قبل الشرطة اللي هناك. المهم بنرجع لشادو اللي ليه فلسفة خاصة، لانه لو ساب روج وخرج هو كده الخطة بتاعته مش تتحقق وملهاش قيمة بالنسبة له، فاضطر ان هو يساعدها ويخرجها من اللي هي فيه وياخد الزمردات، واستخدم قوة الزمردة الخضراء للمرة التانية علشان ينتقل آنيا هو وروج الى السفينة، وانقذها هي ودكتور ايجمان ايضا، ونقلهم كلهم للسفينة قبل ما الجزيرة تنتهي عن طريق الادوات اللي هم عملوها. كده بقى معاهم 6 زمردات، وفضل زمردة واحدة فقط اللي هي الزمردة الصفراء اللي كانت مع تيلز.